السلام اخوتي المغاربه، بغيت نقول لكم اليوم كاس افريقيا المغرب ارباح مليار دولار، مليار دولار الارباح. هاد كاس افريقيا راه فوزي القجع قال لهم الارباح ديال كاس افريقيا مليار اورو ومزيد من النجاح والتقدم للمغرب. هذا هو المغرب اللي بغينا، مزيد من النجاح والتقدم. وتحياتي اخوتي المغاربه. وبغيت نقول لكم ابراهيم دياز، ابراهيم دياز قريبا ان شاء الله غيسني عقد مع ريال مدريد ل 2030، 2030، حيت ابراهيم دياز بين على اللعب ديالو، على اللعب مازال ان شاء الله غيتطور في كاس العالم، ومازال بغيناه في كاس العالم ان شاء الله. وتحياتي اخوتي المغاربه. بغيت نقول لكم اخوتي المغاربه، استثمار، استثمار سيرجيو راموس، سيرجيو راموس قريب ان شاء الله غيدير صفقة مع نادي اشبيليا، قيمة الصفقة 450 مليون الاورو. وان شاء الله مزيد من النجاح والتقدم. وهذا هو الاستثمار، يعني النجم لاعب موهوب ولاعب فايت دار الالقاب مع ريال مدريد، وعنده بزاف ديال ال carrière ديالو، وعنده بزاف ديال النجاح، ودا الشامبيونز ليغ مع ريال مدريد 5 د المرات، ولعب مع رونالدو، ولعب مع ريبير، لعب مع زيدان، وكان حضر على زيدان، ماشي مهم، ملي كان صغير هو كان كيعرف زيدان، ولعب مع ميسي، ولعب مع بيبي، ولعب مع بزاف د اللعابه. وهادو هما الاستثمارات ديال اللعابه الكبار. حنا بغينا حتى حنا اللعابه المغرب يستثمروا في المغرب ويدخلوا العملة الصعبة للمغرب، بحال داك حسين خلجه، بحال نور الدين النيبت، بغيناهم يديروا استثمارات في المغرب باش المغرب مازال من النجاح ان شاء الله والتقدم والتنمية. ومازال ان شاء الله هاد 4 المليار، هاد المليار اورو ان شاء الله بها باش غنبنيو الملاعب 2030 ان شاء الله. ومزيد من النجاح والتقدم، وديما مغرب. وعاونونا خوتي ب like، وديما مغرب. وتحياتي خوتي المغاربة اللي في اوروبا، اللي في امريكا، الله يسهل عليكم. وحنا مغاربة خوت، وديما مغرب. وتحياتي لكم اخوتي كاملين من القلب.